لا لا حيدر، رجاء لا تطلقني. حيدر لا تعمل هيك، حيدر لا. أمي، أمي اطلعي لبرا، أمي، أمي اطلعي لبرا، زواجي عم ينهار يا أمي، اطلعي لبرا، تعالي. حيدر بده يطلقني، هي دعاء نجحت بخطتها. أمي اطلعي، أمي تعالي أنقذيني من هدول يا أمي. أمي حيدر بده يطالعني من البيت هلا، بترجاكي تعالي أنقذيني، اطلعي لبرا أمي، اطلعي. اسكتي يا ملكة الدراما. المرأة اللي ماتت من 22 سنة، ليش لحتى لومك انت على موتها بعد هلا؟ دعاء سعيدة كتير لأنها لاقت زلمة مثل حيدر تتزوجه، وكمان لاقت عيلة منيحة. أما بنت يتيمة مثلي هي مقدر لها إنه تعيش وتموت وحيدة. اوعك تتجرئي تقولي عن حالك يتيمة بعد هلا، انت مانك يتيمة لأنه أنا أمك وانت بتكوني بنتي كمان. بس وقفي مؤامراتك ضدنا لأنه خلصوا، وأمي هنا عرفت كل الحقيقة تبعك هلأ، ومشان هيك ما عم تطلع من غرفتها. فوقفي هالدراما هي وبلشي ضبي اغراضك من هلأ. انتي دائما بتمثلي على الكل دعاء. أنا تزوجت من ابن هي العيلة، حيدر ما تزوجني خطيفة، فهمتي؟ اسكتي يا غزل. لا حيدر، أنا رح أحكي كل شيء اليوم، لهيك لا تجبرني اسكت بقى. ما رح تشوفي ولا يوم حلو بحياتك، انت خربتي زواجي والله لا يسامحك، وانا باكد لك رح تموتي موتة بشعة كثير يا دعاء، رح تتعذبي كثير على اللي عملتيه فيني، رح تتمني الموت دعاء. اسكتي بقى يا غزل. لا حيدر انت اسكت بقى، مخادعة وماكرة، انت ما قدرتي تسعديه لحيدر بحياته وقت هو كان متزوجك، ومشان هيك حيدر راح وتزوج مرة ثانية. حيدر هي مخادعة وعم تحاول تخدعك، وبأكد لك رح ترتعب وقت تشوف وشها الحقيقي اللي مخبيته ورا هالوش البريء. صدقني حيدر هالبنت ما بتحبك لأنه هي حاطة عينها على ثروتك وبس. حيدر صدقني هي بنت قليلة أدب ومو خادعة وما بتخجل أبداً، حتى الشحادات اللي بالشوارع أحسن منها لأنه بس. هي يا بنت غزل غزل سمي حدودك يا قليلة الأدب. غزل اوعى تتجرئي تغلطي مرة تانية، إذا بتحكي عن دعاء مرة تانية والله العظيم لقيتلك، فهمتي؟ أنا مو بس بحبك حيدر، لا أنا مجنونة فيك، إيه أنا مهووسة فيك حيدر، ولو شو ما اضطريت أنا أعمل هلأ وعد رح أعمله، بفضل موت ولا إني خليك تطلقني، لا تحلم بهالشي.